Problem 23 كمان drawings على نفس ال rules تبعون اللي قبل، بحق لي استعمل just one star او one space او one enter بال console.writeline الوحدة، يعني بال print statement الوحدة. المطلوب اني ارسم empty square. دغري حنروح على الشرح. بهول الأعمال بدنا نبلش بقى نطلع حتى نسأل حالنا سؤال: هل كل هالرسمة هي one loop أو لا؟ هل كل هالرسمة بتنعمل ب one step أو هي مجزأة لأجزاء منفصلين عن بعضهم؟ بال example اللي قبل كانوا كلياتهم معبيين، so كانت كلياتها one loop وعم نعيد شغلة كذا مرة. بس هلا إذا بنطلع بنحس إنه في عنا ثلاث أجزاء منفصلين عن بعضهم. عندي بدايته للمربع، عندي نص المربع، وآخره. بكلهم بلاحظ في عندي ال top، ال middle، وال bottom. فإذا أكيد ما معقول إني حأعمل loop وحدة تترسمه كلياته، أكيد بدي أعمله مجزأ. البداية والنهاية كتير هينة. ليش؟ لأن إذا بتطلع عندي N نجمة وهون عندي N نجمة. طيب عال أعمل لي loop تشتغل N times for i equals 0 i less than N. كل مرة شو بدنا نعمل؟ Print star. So هيدي خلصت. الصعوبة كيف بدي أعمل part نصاني. وهون رح أعلمكم علومة. دايما بهول الأعمال ما فينا نحلهم إلا إذا عملنا لهم table وصرنا نكتب كل شي عم نشوفه. شو بقصد بكل شي عم نشوفه؟ رح أعمل ال table قدامكم وبلش اكتب. رح اخد هدول. ليش عم نقي بس هذا ال part؟ لأنه ال part الفوقاني والتحتاني ما بدي اياهم، كونه اتفقنا انه هن very easy to do وبنعرف نعملهم. حاخد ال part التحتاني. طيب لازم اول شي بالرسمة نرسم كل شي في قدامنا. يعني هون في نجمة، هون شو في؟ في space، فاذا بدي ارسمها لحط space شحطة. وهون شو في؟ كمان space، وهون كمان space، فاذا بدي ارسمهم كلهم. طيب هلا رح احط ال table. Simply انا رح احط ال table، يعني رح اكتبها مش ك table، رح اكتبها just text حتى اقدر اعمل demonstration. ال table اللي بدي احطها هون بدها تجسد شو عم شوف هون. رح احط العناوين من فوق. انا شو عم شوف؟ انا عم شوف star، بعدين شو عم شوف؟ عم شوف spaces، بعدين شو عم شوف؟ بعدين عم شوف star. تعالوا نعبي ال table. كم star عم شوف؟ اول شي عم شوف 1. اصحى حدا يقول لي 2، لانه اذا بتقول 2 يعني انت عم تشوف 2 ومنك عم تشوف هدول. انا بدي كل شي بشوفه ملزق مع بعضه، اللي فيه فراغ او مش حط بعضه ما فيني اعتبره. So هون عم شوف 2، بعدين كم space عم شوف؟ 3، بعدين عفوا مش 2 1، ما ضيعنا حالنا. فاذا عم شوف 1 star، بعدين 3 spaces، بعدين 1 star. طيب اللي بعده نفس الشيء، عم شوف 1 star، بعدين 3 spaces، بعدين 1 star. اللي بعده 1 star، 3 spaces، 1 star. هلا ال Microsoft Word زعلان وعم يشحطنا هون بال grammatical mistakes، بس نحن حنطنش. بدي بلش اقرا هيدا السطر بطريقة general form. شكله هو هيدا السطر، هيدا السطر نجمة. بتعرفوا تعملوا print لنجمة؟ Yes، ماشي، console.write line. فإذا print نجمة. شو في بعده؟ 3 spaces. شو معناتها 3؟ 3 معناتها مجموعة. طيب تعرفوا تعملوا مجموعة من ال spaces؟ ايه، بس بدي اعمل مجموعة يعني loop. طيب هال loop قديش حجمها؟ هال loop حجمها 3. بدي اعمل loop of 3 spaces، وشو اعمل؟ اعمل print ل space. بيرجع من بعدين شو في عندي؟ 1 star. كيف بنعمل print ل 1 star؟ Simply بنعمل print ل star. هيدا الحكي بيتطبق على ال example لما كانت ال n equal 5، بس انا بدي اجرب على other n. هون كم space عندي؟ عندي هون 1 2 3 4. وهون كم space عندي؟ 1 2 3 4 5. فإذا هيدا الرقم اللي هون منو constant، ما فيني احطه 3، هو عم يتغير، هو عم يتغير على حسب ال n. يعني لما كانت ال n equal ل 5 كان هيدا الرقم 3. هون هذا ال example على ال 5 طلعوا معنا 3، على ال n equal 6 طلعوا معنا 4. فإذا على ال n equal 6 بيطلع عدد spaces 4 مثل ما شفناهم هون. على ال n equal 7 بيطلعوا spaces 5 مثل ما شفناهم هون. طيب صار لازم اقدر بقى اطلع relation between ال n وال spaces. كتير هينة واضحة، ال spaces هن n minus 2. So 5 ناقص 2 3، 6 ناقص 2 4، 7 ناقص 2 5. فإذا أنا هون مش رح أقول بدي أطبع 3 space ات، بدي أطبع n minus 2 space. So السطر الواحد هو نجمة n minus 2 space نجمة. طيب هيدا كله بيرسم سطر واحد، أنا عندي أكثر من سطر. كم سطر بدي أعمل؟ بدي أعمل لما كانت ال n 5 بدي أعمل 3 سطور، وعلى 6 بدي 4، رجعنا مثل هون، على 5 3، وعلى 6 4، وعلى 7 5. شو معناتها؟ معناتها هيدي كلياتها بدها تقعد بقلب loop، هيدي ال loop n minus 2 مرة، so loop n minus 2 مرة، كل مرة بدي أعمل هدول. شو هن هدول؟ نجمة n minus 2 space نجمة، وأكيد print enter بالآخر backslash n. صرنا بنعرف نعمل النص. شو هو النص؟ loop كم مرة؟ n minus 2، لأنه بس رايح من فوق ومن تحت. so n minus 2 كل مرة شو بقلبها؟ نجمة n minus 2 space نجمة enter، وقبلهم كلهم بيكون في عندي n نجمة، وبعدهم كلهم في عندي n نجمة. فإذا طلع كتير هين، الرسمة كان شكلها غريب بس فعليا طلعت كتير هينة. رح نروح دغري نبلش نكتب هال program. so مثل العادة حنقول له يعطينا number، هدول constant ما رح نغيرهم، القصة كلها بتبلش هون. هيدي الرسمة هي 3 شقفات، مشان هيك في عندي أنا ال upper part. شو هو ال upper part؟ اتفقنا انه ال upper part هو loop n نجمة. يلا اعطوني loop تشتغل n times. فاذا for int i equal ل 0 i less than n i plus plus. شو بدي اعمل بقلبها؟ بدي اعمل console dot write نجمة. هيدي ال loop قلبها just one statement، فإذا أنا فيني محي هدول وحطها هون. كتير منيح. شو عندي بعد ما أطبع سطر نجوم؟ عندي وحدة enter، فإذا console dot write backslash n. هيدا ال upper part، ونحن بنعرف انه ال lower part مثله، so حاعمله دغري. ال lower part هو ذاته مثله تماما، فاضل فاذا ال middle part. شو هو ال middle part؟ هذا هو ال middle part. loop بدها تشتغل n-2 مرة. نحن قلنا إذا بدي أعيد شغلة 5 مرات بنعمل i equal 0 و i less than 5. بدي أعيدها 10 مرات i equal 0 i less than 10، بدي أعيدها n مرة i equal 0 i less than n، بدي أعيدها n minus 2 مرة i equal 0 i less than n minus 2. so شو ما كانت الشغلة بحطها هي ال bound لل loop. فإذا for int i equal 0 i less than n minus 2 i plus plus. so شو بدي احط بقلب هال loop؟ بقلب هال loop بدي اطبع نجمة. فإذا console.write line أو dot write، مش dot write line، console.write نجمة. من بعدين شو بدي أعمل؟ loop تانية كم مرة بتشتغل؟ بتشتغل n minus 2 مرة. طيب very simple. فإذا for int j equal ل 0 j less than n minus 2 j plus plus. شو بدي أعمل فيها؟ بدي أعمل print ل space console.writeLine space. برات ال loop بدي ارجع اعمل print لنجمة، فاذا print لنجمة، واخر شي بدي اعمل print ل backslash n backslash n. so عم بطبع نجمة، عم بطبع n minus 2 space، عم برجع اطبع نجمة واعمل enter. عم عيد هالعملية n minus 2 مرة، بحط قبلها n نجمة واخرها n نجمة. إذا هلا بنعمل run، بنقول له n equal 5، فطلعت عندي الرسمة بقلبها square of size 5 قلبه فاضي. ومثل العادة أحلى إنه إذا نحن هون بنقول له console dot write line backslash n تطلع أحلى. فإذا run 6، that's much better. أكيد رح نخبي ال program، ومثل العادة فيكم تعملوا download من antf.net.